شي اكيد المتكلم على المايك ابو جبل المجاهد واسط. يا حبي انتو حبايبي، تعال قلبي تعال نشوفكم ذول الاحداث. كسر مايك باسم فرقة الشقاوات تم خضوع حمود المشاكس بن الناصرية حكومة طيز جهال ما اعرف الله شاهد. وهذا شو اسمه الثاني صباح التكريتي الحدث ابن الحدث. هذا الخضوع الثاني باسم الشقاوات ابو جبل مجاهد واسط متيكل على البصمة. يا قلبي انتو. هذا هنا صديقي جعفر يسكو كبير بغداد يقول زايدة منك بصمت هنا كلهم احداث. هذول مسوين فرقة هنا جميع حصرتهم نص الجميع اخواتهم انيتا. هذا حكومة ما اعرفه حكومة تكريتي حمود المشاكس ابن الناصرية. هذا قدوس اخته انيتا. بعد من هو اشوفكم واحد صار له ساعة يقمز، ساعة كاملة يقمز، حصرته بقروبين بصمت عليه بفرقتنا فرقة الشقاوات، وبصمت عليه بقروبه وطبلي خاص ويقمز اخته نجتها. هسه اشوفك ياهم حجي. هذا الحدث الثالث هذا وين شوفه هنا بالخاص يقول لي اخ القحبة اقطع النعال على راسك اذا اشوفك تقمز بعد. خروف وطيز وتخاف من جوا عيري طافر من جوا الجمع ما قر طبي بس الشاهد ادقك بالنعال اذا اشوفك بالجمع. شنو ابصم؟ شوف هذا يقول لي بالجميع ما ادري شنو هذا الجمع مالتهم. هنا يسوي لي تاكات امه انيك هذا ينكر. هذا وين شوف ادري بيك دا الشاهد ما ادري شنو جيت ما موجود اصلا والله. شوف هنا هذا اللي الثاني هنا شي يقول لي فنك الطوب. نطلع من هذا الجمع خليه يولي نطب على هذا. شوفوا هنا أنا شو مسواني حاصره هنا. أنا قلت له جيتك 60 بصمت عليه أول بصمة بصمت عليه الثاني. جعفر يسكش قال لي طب لهم للجمع مالتهم جاي وراك خلينا نشوف الأحداث مالتهم تدبرها. طبيت لهم للجمع مالتهم. هذا وين الجمع مالتهم؟ أخواتهم أنيتي. وهذا كسر المايك وذن البصمات قدامكم يا بعد قلبي، تبصيم كله قدامكم صار. اركب امه اللي يقمز هبونا بس يسولفون هم. وهذا الربط قدامك. شد ابن العيار وين على ابوك لابو ما عنده طباع. شنو انتو فرقة مال ضباع؟ انا على ابوك لابو تدزك على عيونه بطل شجاع فلش. هذا التبصيم قدامك يا قلبي. دبل سير تشو.